السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في قناة فاطمة. اليوم ان شاء الله غنعدلو الكيكة. غنحتاجو 500 غرام ديال الدقيق force، كاس زيت العنبة، كاس سكر سنيدة، كاس د الماء دافي، جوج ديال المعالق ديال الشوكولاط غبرة مر، قبيصة د الملحة، 4 د البيضات، la vanille، واحد الخميرة، والشوكولاط وال noix effilées للتزيين. نبدأ على بركة الله. نضع السكر، نخلطو حتى كتندمج البيض، كيندمج مع السكر. كنضيفو la vanille، نضيف الزيت، ثم نضيف الماء الدافي، والشوكولاته غبرة، ونخلط. وكنبقاو نعملو الدقيق بشوية بشوية مع الخميره، وكندخلوها الفرن ديالنا لدرجة 180 درجه، كنشعلو من فوق ومن تحت. لمدة ساعة الا ربع هيداك كطيب. ملي كنخرجوها كنشوفوها واش طابت، كنتشكوها، كنخشيو واحد العود هذا، كنشوفوها واش اذا طلع خاوي ما فيه حتى شي حاجة يعني طايبه، ولا طلع فيه العجينة يعني باقا ما طابتش، كنرجعوها للفرن ديالنا ونتلاقاو ان شاء الله. الكيكه ديالنا هي وجدات، خرجناها من الفران. دابا غنزينوها، نعملوا لها الشوكولاط، الشوكولاط وال noix effilées، وهي جاهزة. نتوما زينوها كيف ما بغيتو، كيبقى الاختيار ديالكم. دابا نعملوا لها noix effilées، كنتمنى يا ربي تعجبكم وتجربوها، وما تنساوناش بال like ديالكم وب abonner، وضغطوا على الجرس باش دائما يطلع لكم الجديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.